ان شاء الله عافيتك. تفضل. مشتاق لكم. مشتاق، عافية، شلونك؟ والله زمان ما شفنا، والله مشتاق. مشتاق، عافية. قلت خلنا نروح نشوفه. والله مشغول وهاي. بس وين؟ شلونك؟ وين؟ والله الحمد لله. والله انت شلونك؟ ماشي. شو اخبارك؟ الولد شلون؟ ان شاء الله عساك. والله عندي. يعني شلون الحج، شلون؟ يلا. لو شنو الزحمة اللي لا لا، بس معودي. رحت الحرم، جبت صدق على مرسى الدولة. حكومة. بس شلون؟ والله تمام. شنو قاعد انا؟ والله تعب. مو دخلت والله. والله ما تسلم تسلم عليك. روح حمودي، راح احسبها احسبها بعد صارت بجيبك. خلني اخابرها شوفها. الو، مرحبا، شلون سارة؟ شو اخبارك؟ انا حمودي صديق رضا، احب اتعرف عليك. يعني انا اول ما سمعت صوتك، الله شاهد، يعني بشكل حبيتك. ورضا خذيها بعلمك، رضا يا كذاب ولا يريدك ولا يفيدك، خذيها من عندي، اضحك عليك. اول شي اني عندي فلوس، ثاني شي عندي سيارة، وما اخليك بعادي، ايش تعرف اخليك بعادي. اوكي، ورضا خليها بعلمك، ترى يضحك عليك، اي يضحك عليك. ما صار هسه، صار الحب يعني بيناتنا. خوش، بس شو نتخابر؟ بالليل؟ اوكي اوكي، سحبتها صارت لي. الو الو، ساره، يلا على كيفك، هسه وين؟ هسه جاي ادق عليك ما تفتح الباب، وبعدين صار اسبوع ما تخابريني، ليش؟ ساره، عوف هاي الدروب. ايه، شنو؟ تركينا شنو؟ ساره، هو الحب لعب شنو؟ لا، عوف هاي الحكي. ساره، انت جاي تشاقين؟ لا والله لا. حبيت حمودي؟ ليش من البداية ما قلت لي انا احب حمودي بدون عذاب وبدون شيل عن قلب؟ ليش؟ احكي من البداية. لعب هو؟ يعني لان حمودي عنده فلوس مو؟ موفقة لي، روح، موفقة لي. يا خذت وياك كل شي، يا خذت وياك كل شي وشايل جروحك متى خفت منك تلتفت لو نظرتك آخر وداع. ردت أقول لك ابقى يمي، أنا. وردت اقول لك ابقى يمي، ابقى يمي. يا اللي جرحت القلب لا ترجع بعد، انت كذاب وخنت اجمل وعد. يا اللي جرحت القلب لا ترجع بعد، انت كذاب وخنت اجمل وعد. روح الله وياك صدقني انا نساك، اروح الله وياك صدقني انا نساك. يا اللي جرحت القلب لا ترجع بعد، انت كذاب وخنت اجمل وعد. اروح الله وياك صدقني انا نساك، اروح الله وياك صدقني انا نساك. يا اللي جرحت القلب لا ترجع بعد. وياك اظل حد الممات، نحقق انا وياك احلى الامنيات. يا اللي قلت وياك اظل حد الممات، نحقق انا وياك احلى الامنيات.